أنا لست 552 اللي كان عايش في غوانتنامو، أنا اليوم فايز محمد الكندري. راح أقول لكم الحقيقة اللي أنا عشتها في غوانتنامو خلال 14 سنة. يوم من الأيام وأنا راجع من التحقيق متعب جدا بعد تسهير تقريبا قريب من 5 أيام تسهير، رجعت إلى الخيمة وأنا منهك تماما، ويعني مغطى الرأس، مقيد اليدين من الخلف، مقيد الرجلين، والجنود يجرون بك حتى يعني تضرب رجلك بالقيود فتتألم، يعني نوع من أنواع التعذيب، حتى يدخلونك الخيمة، ثم بعد ذلك يرمونك على الأرض على التراب، وبقوة يعني يفكون القيود ويتركونك ويخرجون. أول ما فكوا القيود وأزالوا الغطاء عن رأسي بعد ما خرجوا من هذا قالوا لي قرب. قمت نفضت التراب من على جسدي وأنا فرح أن الحمد لله انتهت ال5 أيام هذه الصعبة جدا علي. فجاءني الصليب الأحمر وقتها وقال لي عندك رسالة. فأعطاني الرسالة وكان معظمها مشطوبة باللون الأسود إلا اللهم جملة صغيرة. قال لي ولدي أذكرك بقول النبي صلى الله عليه وسلم: يا غلام إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لن ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعت على أن يضروك بشيء لن يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. والدك. كانت حقيقة صدمة، لكن صدمة جميلة جدا. بعد انقطاع طويل كانت هذه الرسالة ومعظمها مشطوب باللون الأسود. ما يهمني، فقط يعني أحسست بهذا التواصل الوجداني وبهذه الكلمة الجميلة التي لها أثر كبير. حتى الحديث الذي كنت أحفظه عندما يأتي من والدك في هذا الموقف له مذاق مختلف تماما. شوي شوي بدأت توصل رسائل عن طريق الصليب الأحمر بجهود جزاه الله خير الأخ أبو فوزي خالد العودة. والله التواصل اللي صار عن طريق الصليب الأحمر، وللأمانة هذه جهود اللجنة اللي فيها يرأسها خالد، وإحنا مع خالد مجموعة من الشباب. ثاني شيء لجنة في الخارجية كان يقودها أول شيء خالد مقامس، واعتقد الأخ حسن زمان، بعدين يا ناصر الصبيح، لأن خالد مقامس تقاعد فيا مكانه ناصر الصبيح، وشكلوا فريق من أيام خالد مقامس، إنه فريق هو يزور غوانتنامو ويتفاوض مع الحكومة الأمريكية. وهذه اللجنة كانت برئاسة وزارة الخارجية وبعضوية وزارة الداخلية متمثلة بجهاز أمن الدولة، وأيضا وزارة العدل، وأيضا بعض المؤسسات الموجودة في الدولة. المقابلات واللقاءات مع الجانب الأمريكي بعضها تم في الكويت وبعضها تم في واشنطن في وزارة الخارجية في مبنى الخارجية الأمريكية. كانت كثير رسائل، لكن الرسائل طبعا يعني لما أنت تشوف الرسالة، طبعا كانت الرسائل أول شيء كروت صغيرة ويمكن فيها 10 إلى 12 سطر، يمكن 6 منهم رايحين تشطيب، مع أنه يعني قاعد يكتب الريال مشاعره، هو قاعد في السجن وقاعد يكتب مشاعره يحاول ينقلها، وفايز إنسان جدا عاطفي. ثم بعد ذلك أخذت إلى كابول، ثم إلى بغرام، ثم إلى قندهار. وفي قندهار جاءتني أول رسالة من والدي. بين فترة اعتقالي وأول رسالة 3 أشهر ونصف تقريبا، ثم انقطعت الرسائل تماما سنين، وبقيت فيها من شهر 2 إلى هذا التاريخ الذي لن أنساه ما حييت، 1
5 مايو 2002 كان هذا اليوم هو موعد وصولي إلى معسكر غوانتنامو. أول ما تم القبض علينا الأمريكان وقعوا في مشكلة، يعني ما يستطيعون أن يأخذوننا الولايات المتحدة الأمريكية لأن هناك تنطبق علينا القوانين الأمريكية، فهذا سيوقعهم في مشكلة كبيرة لأن راح يكون في تعذيب وراح يكون في إساءة معاملة. وعندما يعني بدأ موضوع تأسيس غوانتنامو بعد 11 سبتمبر 2001 وغزو أفغانستان، كان واضح أن هناك نية تتجه إليها الولايات المتحدة في محاولة تجنب تطبيق القانون الدولي، بالذات القانون الدولي للحرب، اتفاقية جنيف الثالثة أو اتفاقية جنيف الثالثة تحديدا، وهي ما يتعلق بقضايا الأسرى. وفي حالة القتال قانون الحرب هذا في حالة القتال إذا أنت قبضت على ناس في مراحل معارك إذن لهم حقوق ولهم وبالتالي كان من الضرورة بمكان أنه يصير في تجنب بالنسبة لوجهة النظر الأمريكية، فلا يستطيعون أن يؤسسوا معتقلات داخل الأرض الأمريكية ولا يستطيعون أن يبقوها إلى مدى طويل في الأراضي الأفغانية. وجدوا جزيرة، هذه الجزيرة كان الأمريكان مأجرينها من كوبا أيام ما كانت الحكومة عميلة لهم، وكانوا يأجرونها سنويا بمبلغ مضحك $4000 تقريبا، وكانت هذه الجزيرة وقتها قاعدة أمريكية عسكرية. الإيجار مستمر بغض النظر عن إذا كان يؤخذ المقابل أم لا بسبب الخلافات السياسية بين كوبا وأمريكا، ولكن هذا يجعلها أرض غير خاضعة للسيادة الأمريكية وبالتالي تتجنب من خلالها المساءلة القانونية. هكذا هذه هي الفكرة ليش تأسست غوانتنامو. هذا النوع من العمل مخالف للقانون الدولي، مخالف للقانون الدولي لحقوق الإنسان، ومخالف لكل المعايير الإنسانية بهذا المعنى، وبالتالي تحركت كافة المنظمات. أول ما وصلنا غوانتنامو كانت لا زالت آثار عقاقير الهلوسة التي أعطونا إياها في الطائرة كانت لا زالت مؤثرة فينا، فكنا حليقين الرؤوس واللحى والشوارب لأن هذا يعني حلقوا لحانا قبل أن نصل إلى غوانتنامو. هذه الصورة تبين أول قدومنا غوانتنامو، كنا منهكين جدا فوضعونا في طابور مغطين وجوهنا، وكانوا قبلها وضعوا سماعات الأذن، وكان من فوق كان الشريط ضاغط جدا على الرأس لدرجة أن في الصورة واضح تأثير هذه السماعة على الرأس. وأنا كانت السماعة اللي كانت موضوعة على أذني يعني شديدة جدا لدرجة أن أذني ورمت، والورم استمر لمدة 2 شهر تقريبا. وقد وضعوا في أعلى السماعات من الرأس مثل دبوس صغير. طوال فترة الرحلة من قندهار إلى غوانتنامو اللي استمرت أكثر من يوم كامل كان الدبوس في داخل رأسي، فاستمر الألم معي حتى بعد وصولي إلى غوانتنامو لأكثر من 6 شهور. كنت أشعر بألم شديد في الجمجمة بسبب هذا الدبوس خلال فترة الرحلة. لماذا هذا التعذيب في الرحلة؟ كل هذا التعذيب في الرحلة حتى يحققوا معك التحقيق الأول أول وصولك غوانتنامو، يعتبر كتمهيد بحيث أنك تكون مرهق تماما، فأول ما توصل غوانتنامو حتى يحققون معك وأنت عاري ومنهك تماما. فهم يعني يظنون أن أي إنسان يعني عنده أسرار أو عنده معلومات راح يفرغ كل ما في جعبته في هذه اللحظة. فكرة إنشاء غوانتنامو قام بها 2 من علماء النفس، وقدمت لهم جوائز بأكثر من $1 مليار، تقريبا $2 على ما أتذكر، عالمي نفس أمريكان.
كانت حتى عدد لفات التي بي اللي هي الأوراق التي تستخدم أعزكم الله للخلاء، حتى هذه كانت محسوبة. أنفاسنا كانت مسجلة، كل صغيرة وكبيرة، يعني كانت فعلا كأنه مكان لفحص هؤلاء ولاستكشاف هذا الصندوق الغامض ولترويضهم واستخدامهم مستقبلا في مآرب الولايات المتحدة الأمريكية، سواء في داخل المعتقل بأن يعطونهم أخبار الآخرين ومعلومات عن الآخرين، أو عندما يطلق سراحهم في الخارج قد يجندوا أو ما أشبه. الولايات المتحدة الأمريكية في غوانتنامو لم تعتمد على الأسلوب المباشر للتعذيب، هذا أسلوب قديم وساذج. كانوا يعتمدون على أسلوب التعذيب الأوتوماتيكي، أنت تعذب ذاتيا من غير أي طرف خارجي. كان الطعام يتعمدون أن يأتوك به سيئا جدا يسبب الأمراض، وهذه الأمراض ستتألم منها، فأنت تعاني داخليا. يذهبون بك إلى المستشفى عندهم وهناك أحدث الأجهزة ويفحصونك فحص دقيق، لكنهم لا يعالجونك. كانوا يتعمدون حرمانك من النوم، يتعمدون أن تعاني من البرد الشديد ثم مباشرة إلى الحر الشديد، ثم يجعلونك تعاني باستخدام أهلك ومشاعرك الإنسانية تجاه أمك وأبيك، يجعلونك تعاني من الاستفزاز والإهانات، من ضرب قوات الشغب لك، يجعلونك تعاني من كثير من الأمور بصورة غير مباشرة. ما قدرت أقعد، يعني شايف لما يكون أخوك أنت مأسور وأنت قاعد تاكل وتنام، مو أنا ما أعرف، فكنت أحوس. فتكلمت، أذكر أحد الأخوة له علاقة في أحد المنظمات حقوق الإنسان، فقال لي انتظر يعني خلني أنا أكلم. فراح كلم رئيس المنظمة وقال له عندنا الوضع 1 2، شرح له كامل. قال له شوف، يعني بالحرف الواحد قال له شوف، أنا أبيض وأمريكي، ومع هذا هناك خطوط حمراء أنا ما أقدر أدشها، ما أقدر أتعداها، فقول حق صاحبك كمل دراستك وارجع للكويت سالم غانم. فهني أنا شعرت أن لا، الوضع مو هذه أمريكا اللي أنا كنت أول ما جيتها ب98. حقوق الإنسان وما يقبلون بالظلم وهم رمز العدالة. من السخرية أن يضع لافتة مكتوب عليها كامب دلتا 1 ماكسيمم سيكيورتي، الأمنيات القصوى، honor bound to defend freedom، فيغلف انتهاك حقوق الإنسان بشعار إنساني فيه معاني الشرف والرجولة والشهامة. وكان الصراع والتحدي الحقيقي في غوانتنامو هو من سيروض من سيروض من. قد أتاك بالعيون الدامعات في الليالي الساجيات، قد أتاك روعة الجمال، هيبة الجلال، أن يراك من دعاك جاءت البشرى إليه بالعطايا في يديه، جاءت البشرى إليه بالعطايا في يديه. من دعاك نظرة النعيم، منحة الكريم، أن يراك